شوفوا ابن عمي الجزائريين فين وصلوا ال stage ديالهم. محنك محنك محنك. سكارة بدي ما يحبونيش. محمد تبون سلم لك على راسك. ونروح عن قريب. هادشي زكاره فينا حنا، يعني مستعدين يبوسوا شي زمر، ها زكاره فينا حنا. تقدر ما تبان لكمش. المهم انا غادي نعاود. ها هو جلس، ها هو حط الفاليزه. شوفوا فين كاين داك الصبع، هاي تما الفاليزه في الارض. شفتوا الفاليزه في الارض ياك؟ حيدي يا لاله، حيدي يا لاله، حيدي نشوفوا بعدي. ها هو جبد الفاليزه، شفتوه؟ ها هو مشى المغربي الاخر، مشى صورو من الجهة الاخرى. ها هو جبد ال pancarte، شفتوه؟ حطها، شفتوه؟ دفعها، رجع لوالديك، رجع. شوف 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 ال pancarte جبدها، ها هو حطها، شفتو؟ ها هو غيدفع ليها. ايه غيبان حتى هو حاضر، زعما حتى هو دولة، زعما حتى هو عندهم ممثل، وحتى حنا حاضرين في تيكاد. ايه شوف ليا العبط ديالك ابو صبع الزرق، 500 مليار دولار فين مشات؟ شوف في التالي كتدخل واحد بالتخبيه. 500 مليار دولار يا جدك، 500 مليار دولار يا المبردع اللي خسروا على قضية ولاو في التالي في 2024 كيدخلوا بنادم في الشاكوش. وليتو كديروا الخدمة نتاع الشفاره، نتاع ماشي حتى شفاره، يا ريت كون كنتو شي شفاره بعدا، شي شفاره نتاع ال pickpocket، نتاع موالين خفه اليد. ها كون كنتو شي شفاره بعدا تضربوا داخل ندخل يدو بحال دوك اللي كينقلوا. شفتوا الاخوة الاحساس ديال النقل؟ نقلتو شي مرة في حياتكم؟ انا نقلت واحد المرة، عاد نقلت واحد المرة عرفتي، والرجفه في التاسع والله خير مراقبين. شتي واش الرجفة يا جدك، بحال لك غادي دير شي جريمة. لا ربيعة مرحبا بنت عمي. هادو اللي كيضحكوا كاملين جربوها في التاسع. واحد الرجفة كتشدك يا جدك، كتبغي تجبد الورقة كيجيب لك الله كلشي كيشوف فيك. كاين واحد الحارس كيبانوا لك 70 حارس، وهذوك اللي معاك كتقول يا ها هما غيشكموا بيا. المهم واحد هكا وقع لهذا، هذا فكرني في الايامات نتاع السابع، التاسع. وفاش نقلت اخوتي باش ما تقولوش ابرونس كذا، انا نعترف نقلت داك شتو ديك الاستشهادات بالاحاديث، والمشكلة نقلت في التربية الاسلامية. يا ربي تسمح لي، يا ربي، يا ربي تسمح لي في التربية الاسلامية. باقي تسق في الرياضيات تقدر تكون حلال. بعد هذيك اخترعوها الكفار. ربي ربي والله الا بالدموع، اول مرة كنجرب الضحكة بالدموع. باقي تسرق في ال physique بعدا ديال سميتو هذاك ديال الكفار، تقدر تدوز في التربية الاسلامية يا برنوس غتسرق، ولكن حلال زعما. ولا شنو درتي كاع؟ شنو درتي؟ جبتي واحد الحديث نتاع الرسول حطيتيه باش ما تخطاش فيه. خصنا الفيزازي، السي الفيزازي خصنا يدينا فتوى في هذا الشيء. اللهم يفتينا في هذا الشيء ولا يفتينا في الكفار وعصيد وكلاب. السي الفيزازي فتينا في هذه، الله يرحم لك الوالدين. شدك عند الزاغه، شدك عند الفتان والمفتانين والمفتونين. فتينا في هذه. دابا انا نقلت واحد الايه ديال القران وواحد جوج احاديث ديال الرسول باش نستشهد فيهم في واحد الانشاء عندي على حساب التربية الاسلامية. ما علينا، نرجعوا خاي السيمو تحياتي، نرجعوا للموضوع. يا ربي الحبيب يا ربي، والله العظيم الا المنطق تضحك بالله. دابا تخيلوا معايا وزير التربية الوطنية يتفرج في هذا ال live ويجي يحيد ليا كاع دوك الشواهد اللي عندي وغيضحك. اسد الصحراء، اسد الصحراء المسندر، المسندر قال لهم البارح يعجبوه الحال المسندر والله العظيم. اسد الصحراء اش قال لهم البارح؟ قال لهم بابا الراس جاب الدكتوراه في الامازيغية والريفيه. ركزوا ليا على الامازيغية والريفيه. جريمة، ارتكبت جريمة خوتي. العبيط الغبي. شوفوا مع من كان دابز. انا راه خصني العقل، انا شي مرة والله الا خوتي لا خصني العقل بالله. شوفوا انا مع من راني داير الحرب، مع بنادم حمار بغل بغلولي سندوري. جاب لهم خبر خطير. ابرنوص جاب الدكتور الامازيغي، تهمه خطيره. انا راجع اخويا جلال الدين، انا راجع. راك عارف انا معروف كندير داك les déviations. ايوا الله العظيم بالله، دابا انا والمدير ديال الدكتوراه والمدير ديال المركز والعميد والرئيس ديال الجامعة وهذوك اللجنة خصنا نمشيو للحبس على حساب اسد الصحراء. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. انا راجع، انا فاطمة ديالنا، انا راجع. اذا خوتي شوفوا الماتش، نعاودوا نشوف. شوف هذا، شتي حتى الحركة ديال يديه ديال المقيليه. شوف حيد يا لالا. دابا شتي داك السيدة لو كان ما حيداتش من تما، ها هو دابا داك المغربي اللي كيصور، هذاك المغربي ديالنا والله كنسلم عليه واخا ما عرفتش شكون هو. ها هو رجع لهاد الجهة باش يبان له الشغل. ها هو دفع عليها، شفتو؟ ها هو دفع عليها، ها مزيان. ها هو عمر قال لكم راه عنده في ال compte باين، اللي بغى يتاكد يمشي يدخل عند عمر. ديروا épingler نتاع خونا عمر باش نكبروا له ال compte عاود. عندك غير تقلب عليا حتى انت عاود، ما علينا. Bon، فين كنا؟ كنا في هذه القاعة. دابا وقعت هذه الواقعة هذه، اش وقع من بعد؟ من بعد غيوقع مغربي غيمشي، اعتقد مغربي. دابا انا ما عارفش، انا كان شوف لينا خصنا نستناو واش ما عرفت الوزارة ديالنا دير شي بلاغ ولا شي حاجة، اعلام ديال المغربي الرسمي ولا الاعلام الاخر الموازي اللي حرفيين وعندهم مصادر مطلعه يقولوا لنا شكون هذاك اللي مشى. المهم شي واحد، انا اقدر في اطار المهنية اقدر انه مغربي، مشى يفرش ذاك الورقة، يفرش ذاك. اش وقع دابا؟ الجزائريين في الصفحات نتاعتهم مع البوليزاريو اش كينشروا؟ كينشروا هذا الفيديو هذا. بعدا شوف شنو داروا دابا، خرجوا دغيا دغيا، خرجوا اوراس فيديو: وفد مغربي يعتدي على السفير الصحراوي خلال اجتماع تحضيري لقمة تيكاد في طوكيو. فهمت؟ دغيا دغيا ردوا بان المغرب هو اللي كدا. سفير من سفير من زعت، شفار clandestin مول الشاكوش داخل بورقه. كذبوا على المبردعين، سحابكم غديروها علينا حنا. هما خلصوا غير على ود داك اللقطة. بلاتي نشوف هادي. هما نشروا هذا الفيديو. اذا الاخوان انا غنوري لكم الفيديو اللي نشروه هما الاول من زاوية معاكسة، ماشي من الزاوية الاخرى اللي صور منها المغربي. دابا كورغوليستان صوروا من هذه الزاوية هذه، شوفوا شنو كيبان. قالوا بان المغربي مشى اعتدى. ها هي وقعت تما الريغاتا. بلاتي نكبر، واش تكبر؟ لا ما تكبرش. ها هي راه تما الريغاتا وكاين الهضرة، سمعوا الهضرة. ها انتم صور. دابا واحد الجزائري كيقولوا filmez filmez، الجزائر كيقولوا filmez، سمعتي؟ جاو دوك الاخرين ديال ها هو المغربي هذاك مول. شوف مول داك ال costume اللي بيج، هذاك هو المغربي. كنظن المغربي. انا دابا كنقدر معاكم، ما كاينش توضيح صحفي رسمي. هذا هو الجزائري، هذاك المعبز، ذاك المطبز، كنظن هو الجزائري. كيقول له عيب عليك، الجزائري كيقول عيب عليك، تحشمش. هذاك الشيباني شوف. كبير شارف، جوج هما جوج. هذا الفيديو نتاعهم اللي صوروه هما. دابا نمشيو اللي تصور من الزاوية الاخرى اللي كيبين واش وقع. دابا هادشي كامل شنو غيقولوا؟ باش يقولوا بان المغربي. دابا شوف العبط والغباء ديالهم. زعما غيكون واحد اللقاء رسمي فيه حضور رسمي نتاع واحد واخا ما تعجبكش ديك الهيئة اللي حاضره تما، غتمشي انت دير الشغب مع اليابان مع الافارقة. هذاك اللي مشى باش يحيد داك الورقة، لان داك السيد ما عندوش الحق يكون تما اصلا. هذاك راه تما clandestin، راه تما. شافر، راه نقيلي سراق هو اللي حضر تما. دابا نشوفوا الزاوية نتاع المغربي. اذا المغربي مشى يحيد داك ال pancarte المسروقه، هذيك الورقة المنقولة الفوتوكوبي اللي جابها في الشاكوش. ها انتم شوفوا، غادي نعاود نفرجكم. مش شوف، نعاود لكم من الاول. ها هو تبعوا داك الجزائري، هو اللي جروه، هو اللي طيحو. اذا شكون اللي بلطجي؟ هو الجزائري. صافي، انا نعاودوا لها. ها هو جرو، ها هو طيحو. C'est quoi ça؟ C'est quoi ça؟ هاد c'est quoi ça، c'est quoi ça بان لي. المهم بلاش، كنت غادي ندير واحد الانتقال لواحد الموضوع، معليش لا بلاش. اذا المغربي شاب، شوفوا الفرق بين، انا بعدا درت قراءات لهذا. المغربي شاب غادي يكون عنده 40 عام، الا بزاف بزاف تكون عنده 40 عام، 35 37 الا بزاف 40 عام. الجزائريين جوج من 70 عام لفوق. اذا المبردع باش تعرف بان المغاربة غيشرشموكم تشرشيم، لان الدولة اللي معوله على شباب والناس اللي عارفه المستقبل وعارفه قارية ومن من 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 مدارس دولية عالمية، داك الشيء ديال الفريع، ماشي بحال المبردع شيت شوية لتبون يعطيك مدير المطار، ها شيت لتبون واحد جوج شيتات يعطيك مدير ديال التلفازه. سمعتي كيفاش الصوت؟ Les modérateurs خايلا شوفوا لنا مع بني كلبون، انا بلا ما نوصيكم شوفوا لنا مع التعليقات الهوكستانيه اللي فيها السبان والمعيور وداكشي. Bon، وليد بن عبد الله، شوف الفيديو اللي صيفط لك السي سعيد. وليد صيفطوا لي فسميتو في ال privé نتاع تيك توك، في هذا ال compte هذا نيت، راني حل في ال compte، في هذا ال compte هذا نيت، هذاك الكبير ديال 160,000 ولا 150,000 abonnés. نعاودوا نشوفوا هذا الفيديو ومن بعد نديروا دابا. ها هو مشى جرو. علاش؟ لان المغربي هو مول القهوة، مول البيجا. C'est quoi ça؟ C'est quoi ça؟ مزيان. دابا غادي نشوفوا شنو صيفط وليد بن عبد الله، يمكن عنده شي حاجة عندها علاقة مع الموضوع. فينا هو؟ ها هو، راه هو هذا اللي درتها وليد، هو هذا اللي دوزت، راه نفسه هو اللي دوزت، يمكن جيتي معطل وصافي، هو هذا اللي دوزت. هو هذا اللي دوزتو قبيلة، هضرت عليه، جيتي معطل وصافي. Donc لا بلاتي نشوف. هو نفسه، هو جبد لذاك ال pancarte. شوفوا كيفاش جبدها من الشاكوش، نعاودوا نشوفوها. اخواني جاو معطلين. هذا ديال البوليزاريو ما معروضش، جاي للحفله بلا عراضه، خرج ال pancarte ديال السمية ديال البوليزاريو ديال داك الشيء ديال الوهم نتاعو. ها هو الشاكوش عنده، خرجها، ها هو حطها، ها هو كيدفع عليها باش يدير راسو حتى هو راه حاضر. شوف هادشي كامل علاش الاخوان، باش تعرفوا هادشي علاش. شتي الجزائر مستعدة تخسر هاد الفلوس كاملة على photo photo photo. شتي فوتو، اقسم بالله العظيم كنهضر معكم الصح. شتي هاد المخاسير كاملة، والله اختي فاتحة الخير، هي زعما هذاك البوليزاريو جراو عليه، هي خصها غير يجلس يحط داك ال pancarte تصور ويصيفطوها الكدار 31، يصيفطوها المدارة، يصيفطوها البيستاشيين، يصيفطوها الرايس، يصيفطوها البوسبير، يصيفطوها الاومليط. فهمتي كيفاش؟ لاحظوا الجمهورية الصحفية تحضر في مؤتمر تيكاد، والمخزن يرتعد والمخزن يرتعش والمخزن فشل دبلوماسي رغم المخزن والفلوس المخزنية. هما شكون اللي خسر فلوس؟ هما. شحال خسروا الفلوس؟ هكا طيارة الماكلة و les gardes corps. شتي les gardes corps الجزائري كيحميوه. فخر ايامكم المبردعين، فخر ايامكم المبردعين، وليتو خدامين garde corps البوليزاريو. الشمايت، النظام ديال الشمايت. فخر ايامكم ابني كلبون، ها الفلوس و les gardes corps وكدا. علاش؟ باش دير فوطو باش تصيفطها لكيدار 31 والدي زيد تيوب والزماير تيوب، الزماير تيوب. ها شوفوني، شوفوني المخزن المغربي، المخزن المغربي دار لكم صابونات وصابونات. الشاعره المغربية الانيقه الله يعمرها دار، احسن شاعره في العالم، ولا عزاء لبعض الشويعيرين. وال message راه كنوصلوا لواحد الشويعير هنايا، راه مازال حسابه معاه، حسابي معاه. هي شكون؟ هذيك دابا مجيد تبون SH. تشوف لابس وطيله ابو صبع، matricule SH، matricule الصحراء غربيه، و matricule تاع بوليزاري، وهذا تاع النقود تاع عندك ما تخسرش الهضره. خسر معاهم الهضره، قال لهم شي كلام ما فيه ما يتقال بيناتهم، سوقهم هذاك. ما تخسرش الهضرة الشريف، الله يرحم الوالدين. بركة غاداك التبون ديالكم قال المؤخره. صدقتوا نتوما بحال مسقين مغرف واحد، بحالكم بحال الرئيس ديالكم، بحال المعارضين، بحال الموالاه، بحال الشياته، بحال كلشي كيف كيف. اعوذ بالله. با انس تحياتي، خير مسا 19 كوكب الشرق تحياتي. ابو بكر ما مشيتيش؟ فين غنمشي؟ فين غنمشي؟ فين هو بغيتيني نمشي؟ توحش ياسن وجيت توحش ياسن، وهذا هما تينو. ابي الله راه غير نقارب مجيد جاني اش تنعجب اصوي توالد ما ميت في كيس القارب تيضحك تسمى باش يسبين شي بانه تسمى اقساس منايني، فهمت؟ يضحك عليا كح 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 كح. انت تنقضع ايه تنقضع جدك والله العظيم. كلشي تقساس، يغزديسن يفنطيزن، كلشي تقس. ايش غدير؟ تحياتي تحياتي خوتي، تحياتي تيما، تحياتي تيما. اذا الاخوان صافي صافي صافي، خصنا الهضره، صافي صافي صافي، ما تحشمناش مع الناس الله يرحم الوالدين. اذا خوتي دابا مشينا الى اجمل ما كاين. انا ملي كي انا هاد المسخط هادو اقسم بالله العلي العظيم اخوتي، كيقول لك انتم عياشه كتبوسوا اليدين، حنا كنبوسوا اليد الملك ديالنا ياك، نبوسوا له اليد، نبوسوا له الكتف، نعنقوه كدا. الاب الرحيم الرؤوف يتكلم معك باحترام وتقدير، وانت عاود في اطار الواجب والتقدير، راه مالك. ما علينا، هادشي حنا عينا ما نشرحوه، عينا ما نشرحوه، بغاوش يفهموه. شوفوا ابن عمي الجزائريين فين وصلوا السطاج ديالهم. محني جبل محني جبل سكارة بدهم يحبوني محمد تبون سلمك على راسك. ونروح عن قريب. هادشي زكاره فينا حنا، يعني مستعدين يبوسوا شي زمر، ها زكاره فينا حنا. شتي دار له البوش ابوش زكاره في المروك. واش اسمع اسمع بوش ابوش ليلي ويتك ويتك زين. سكارة بدهم يحبوني محمد تبون سلمك على راسك. ونروح عن قريب. واش شتو الاخوان شنو كنديروا حنايا كمغاربه لهاد الناس هادو؟ حنا كتكاتيكا، كمؤثرين، كمعلقين، كحاضرين في التيك توك، الناس ديال الكيستو اللايفات، واش شتو التاثير ديالنا فيهم؟ ما تستغربوش شي نهار تلقاو كيبوسوا له شي حاجة اخرى، زعما ما تستغربوش. هادشي في اطار الزكاره. شتو العملية النفسية كيفاش كتلعب؟ اللي ما فهمش العملية النفسية كيفاش كتلعب ما غيعرفش واحد العدد نتاع يعني كتولي باللي بغيتيه يديرو يديرو. بحال انا خليت واحد السيد اضطر انه يهبط الكاميرا في الارض، لوحت له 3 الكلمات في واحد اللايف، اضطر يمشي كدا هادي ويحط الكاميرا في الارض. هادي كتسمى واحد خرجتو لبرا. اقسم بالله اخوتي قلت له راك ما كتخرجش، راك بيوط هكا دير بلي اللق. الغد ليه دار اللايف من برا باش يبين بانه كيخرج. شتي العقلية المتكلسه نتاع راه بحال هادو، ما كاينش فرق. اي والله والله كتقول له كدا كيدير داكشي اللي فهمت. المهم تقدر تلعب به كما بغيتي. تخرج منه الموقف اللي بغيتي. حنا خرجنا لهم الموقف ديال انه قادر يمشي. يلا سير. لا لا، كاع قريب عمي تبون، نقصنا في الخبز عمي تبون، نقصنا. اش قال لهم؟ اش قال له؟ الخبز مالو؟ كاع قريب عمي تبون، نقصنا في الخبز عمي تبون، نقصنا. كثرنا في الخبز، قلت لهم المرقه بلا خبز. تحيا عمي تبون، ها vive عمي تبون، انا سلم عليك عمي تبون، وراك عيني بزاف. تحفة تحفه. كتر لهم في الخبز، ايه، حط لهم المرقه بلا خبز. يا ودي السي عبد المجيد. دابا الاخوان مشينا الى الموضوع الكبير والخطير. ماذا حدث اليوم؟ الذي حدث اليوم ابن عمي ديالي هو ما يلي. صاحب الجرد طلب لي التحدي، ولكن لا والو، دخلت في الموضوع. طلب لي التحدي، كنت غادي نقبل التحدي باش يتكلم لنا على شي حوايج عندها علاقة مع الهاتف الاحمر. قال لك راني مجبود في ذاك الهاتف الاحمر، انا دوا عليا داك السيد. من هذا الموضوع الهاتف الاحمر كنخليوه من بعد، لان الاخوان ملي غيطردقوا فيه شي معلومات غتفهموا بزاف د الحاجات. اذا هذه في اطار الهاتف الاحمر. صافي، الخبر راه وصل لصاحب الجراد، وصل لشي وحدين اخرين. دابا تقريبا واحد 50 واحد المغاربة في راسهم هاد القضية ديال الهاتف الاحمر. انا راه وصلتني الهضرة، وصلتني. ملي غادي نطردقوا الملف ديال الهاتف الاحمر غتعرفوا الحقائق نتاع هاد الصراعات اللي راكم تشوفوا في هاد، ماشي الصراعات، هاد الهجوم نتاع شي وحدين على ابرنوس في هاد اليومين هادي. صافي، نخليوها من بعد، ما نهرس لكمش راسكم دابا حتى تقاد. دابا نمشيو لتيقاد، دابا حتى تقاد ونمشيو لتيقاد. الخبر خطير اخي سيمو، واه على داك الشيء خطير اخي سيمو، فيهاش نقاش، خطير جدا اصاحبي، خطير جدا. ما علينا، بيبا في انتظار الهاتف الاحمر دعونا نذهب الى تيكاد. اش وقع في تيكاد ابن عمي ديالي؟ بلاتي مين غنبداو؟ دابا عندي هنا بزاف نتاع الدواسات، ولكن مين غنبداو؟ واش غنحكي لكم القصة؟ واش غنقرا لكم هادشي اللي كاين؟ واش غنوري لكم الفيديوهات؟ والله ما عرفت، السكريبت عندي تلف بزاف، هادشي بزاف. واخا الاخوان، القصة خي لاعب النرد. القصة فراسكم غنبدا لكم الاخوان. بارطاجوا التكباس الله يرحم الوالدين، وصلوها لواحد 1500 1600 ياك مع التكباس، ما تنساوش التكباس. بيبا انتم مكبسين ومفرجين مع ابن عمكم. القصة تقول ما يلي. فراسكم هذه واحد الشهر ولا شهر اعتقد شهر، الاتحاد الافريقي دوز واحد القرار ديال ان البوليزاريو ما تحضرش في هادشي. داز في غانا، عقلتوا عليها في غانا. السي الرايس مرحبا، مرحبا الرايس بيبا، الرايس كون هاني، كون هاني. صافي السي عبد المجيد قال لكم ما غاديش يخلي شي جزائري في المؤخرة، اذا كون هاني. صافي دابا ان شاء الله ملي غتساليو مع المؤخرة شوفوا فين غاش غديروا. اذا تحياتي للسي عبد المجيد وتحياتي للسي الرايس. Bonsoir سي الرايس، bonsoir bonsoir. اذا نرجعوا لغانا. في غانا تم اتخاذ واحد القرار ديال ان البوليزاريو ما عندها فين تحضر في داك الشيء نتاع افريقيا وباقي الدول، بحال داك مؤتمر القمه ولا اش كيتسمى، القمه الروسية الافريقية، القمه العربية الافريقية، القمه اليابانية الافريقية، القمه الصينية الافريقية، القمه ياك. هاد القمم هادو اللي كيكونوا برعاية واحد الدولة من الدوليات الكبيرة مع افريقيا، قالوا لهم البوليزاريو ما عندها فين تحضر. اتخذ القرار، صوت عليه، المغرب ربح الرهان. الدبلوماسية المغربية برافو عليهم الشباب كاملين برئاسة السي بوريطه. كنقول الشباب، راه غنوريكم واحد الشاب، راه داك المرة كنت قلت لكم واحد المرة غنوريكم واحد الشاب هنايا في الفيديو. الشباب واحد مول demi-manche مشى هجم عليه. المهم ديك الساعة نوريكم من بعد، من بعد. دابا جات القمه نتاع تيكاد، القمه نتاع تيكاد ابن عمي نتاع اليابان مع افريقيا. ياك القرار اتخذ على مستوى الاتحاد الافريقي. اليابان اصلا انا غنسمع لكم تصريح نتاع. وزير الخارجية الياباني اللي كيقول لا اعتراف بالبوليزاريو ولا بالجبهه. هذاك الشيء نتاع البوليزاريو جماعة ارهابية ولا ما عرفتش سماها، مارقه ولا ما عرفتش شنو سماها. هادو اليابان، مزيان. اذا بغاو يمشيو لليابان ومشاو، مشاو لليابان. شكون مشى؟ مشاو الدول الافريقية باش تحضر ذاك القمه التحضيريه، ماشي القمه، الاجتماع التحضيري. ركزوا لي على الكلمات لانها مهمه. اذا اليوم وقع اجتماع تحضيري ولا تحضيري، ياك؟ تحضيري بالضاء، بالضاء ياك؟ ضاد ضاء، تحضيري بالضاء. انا عندي مشكل في الرقبة اخوتي الى حدود الان، داك الشا، داك الضاء والضاد، تحضيري. شكرا السي ادريس العالمي. عندي مشكل اخوتي ديال هذا الضاد، مشكل منذ الصغر حتى دابا. تحضيري، صافي، تحضيري. علاش؟ حنا عندنا في الريف غير الضاء، فهمتي؟ ما عندناش الضاد، عندنا غير الضاء في الريف. المنوعه اللغوية الريفية عندنا الضاء، باقي المناطق عندهم الضاد. بحال سوس ما عندهمش الضاء، عندهم الضاد. وماشي غير الريف، ريافه، حتى الناس ديال وجده والناس ديال الجباله حتى هما عندهم الضاء، ما عندهمش الضاء. كيقولوا الضاويه ماشي الضاويه. ينظهر لي. الاخرين كيقولوا كيظهر لي، الاخرين الناس ديال الشمال كيقولوا يظهر لي ولا ينظهر لي بالضاء. ما علينا، هذه قاعدة متوسطيه، خصنا نعاود شي علم اخر نشوفوا كيفاش ما علاقتها بالبحر الابيض المتوسط. والله بادريس العالمي بالله كنهضر معاك. ما علينا، نرجعوا. شرح ملح، تحياتي. شرح ملح، ما تفلق، ما عند راه كاين مشكل، راه كاين بضاد، بضاد الاطلس كيعني الحب، بضاد. ولكن الا قلتيها بالضاء في الريف عنده واحد المعنى خايب. ايوا الله يرحم والدين، لا ما تخلطوش بين بضاد الحب كمفهوم نبيل، الحب اللي كيخليك تحس براسك يعني فرحان، مع داك الحرف الاخر اللي كيجي في بلاصة الضاء وكيولي باض. صافي يا الوالده، صافي، سيري سيري، نوضي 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 مع الولد، نوضي نوضي، سيري سيري مشي وجدي شي كازات الوالد، سيري. ما علينا. اذا الاخوان ديالنا كما قلنا مشاو اليوم، هو مشاو اليوم، اش وقع؟ ممنوع البوليزاريو تدخل. حضرات غانا، غينيا، بوتسوانا، كينيا، السودان، مصر، تونس، المغرب، الدول 54. البوليزاريو ما عندهاش حق تحضر لسببين. السبب الاول هو ان اليابان بعد ما اعترفش بها، والسبب الثاني هو ان الاتحاد الافريقي صوت على انها ما تحضرش. اش داروا الجزائريين العبط الزبط الهبط القباط اللي ملي كيتعصبوا كيتلفوا؟ اش داروا؟ قال سيدي شوف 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 ليا التشمكير الدبلوماسي، خصهم يحضروها صحة. اش داروا؟ انا ديك الساعة نوريكم فيديو هادشي بالدليل، ماشي السيد جايب الجمهورية الوهمية في الشاكوش. هذيك اختي امازيغيه، ما تحرقيناش المراحل.